بجهة نفسها على تحمله على السفر من طنجة للحضور وتأثير هذه اللقاء وهذه الندوة العلمية التي اخترنا لها مشروع مدونة الصحافة والنشر ماذا ومتى عنوانا لها. كما نرحب بالزملاء الذين قدموا من مدينة طنجة وتطوان وكذلك الزملاء من مدينة الناظور. نرحب بالجميع. فهذا اللقاء أو هذه الندوة العلمية تأتي في ظل الحركية التي تشهدها بلادنا على أكثر من مستوى، وبالنظر لتعاظم دور الصحافة عالمنا اليوم وإيماننا بدورها الفعال والمساهمة إلى جانب باقي الفرقاء المعنيين في تحقيق واستدامة تنمية منشورة وتنزيلا لتصور جمعية البريس للإعلام الجديد في ضرورة تعزيز مؤازرة الصحافة بمثل خاصة ما يتعلق بالشأن القانوني والأخلاقي المؤثر للممارسة الصحفية، ووعي من الجمعية المنظمة بضرورة تعميق النقاش بشأن مشروع مدونة الصحافة والنشر. وبعد قراء الحق تسمى بجهة طنجة وتطوان في إطار الجولة الموسعة ارتأت الجمعية تنظيم هذه الندوة العلمية التي كما أشرت سابقا يشارك فيها معنا مجموعة من الزملاء ممثلي المنابر الإعلامية والمواقع الإلكترونية. ويهدف هذا اللقاء بالخصوص إلى التعرف على مستجدات مشروع قانون الصحافة والنشر وتعميق النقاش بشأنه بين الإعلاميين والأكاديميين الحقوقيين والطلبة وقطاعات المجتمع المدني بمنطقة بوسيلة. المبادئ وآليات وضوابط الممارسة الصحفية. ونحن بهذا النشاط نتطلع في الأيام والأسابيع اللاحقة من أجل نفتح ورشات تكوينية في شتى العلوم الإعلامية بالاستعانة بمجموعة من الخبراء المتخصصين داخل وخارج المغرب إلى منطقة بوسيمة في المستقبل لفائدة جميع الإعلاميين المشتغلين في هذا الحق بالمنطقة. ونجدد تشكرنا من جديد لجميع الزملاء على مشاركتهم وإغنائهم كما سيكون فيما بعد هذا النقاش من أجل أن نبرر عملنا وآليتنا. نعطي الكلمة في البداية للأستاذ تم أزول الإمارة. تحية طيبة، صباح طيب لكل الزملاء والزميلات المشاركين والقادمين أيضا من هذا الملتقى الإعلامي. تحية كل منابر الحاضرة معنا، تحية أيضا كل المشاركين اللي جاوا من طنجة، من تطوان، من الناظور، أيضا الزملاء الأعزاء ديال كل المنابر بن حسيمة وباقي الإخوان راه ماشيين في الطريق. كما جات في الكلمة ديال رئيس جمعية البريس للإعلام البديل، فهذا اللقاء تواصلي بامتياز وأيضا يهدف أو يرمي إلى التعرف على مضامين مشروع مدونة الصحافة والنشر. كما أن هذه المدونة هذه هي القانون ديالنا باش كنخدموا حنا جميع. كنخدموا قانون قديم ولكن هذا هو القانون اللي غادي يكون مستقبلا، ونتمنى أن يكون قريبا. هذا اختارينا هذا العنوان ديال متى وماذا ومتى، شنو فيها وإمتى غيكون هذا الشيء. سي إبراهيم الشعبي مدير الجهوي لوزارة الاتصالات طنجة تطوان منذ تعيينه على الإدارة الجهوية للاتصال بطنجة قام بعشرات اللقاءات في هذا المضمار، وبغينا اليوم شيخ حسيمة تستافد من هذا اللقاء ونتعرف احنا أكثر على هذا القانون. وغير باش نوضح غادي يكون العرض ديال سي إبراهيم الشعبي في حدود 21 دقيقة، ثم بعد ذلك غادي يكون تجربة ديال مواقع طنجة. حاضر معنا اليوم طنجة 24 هو الموقع الأول على مستوى طنجة، وأيضا حاضر معنا الموقع بريس تطوان من تطوان الموقع الأول على مستوى تطوان وربما طنجة تطوان الجهة. أيضا حاضر معنا موقع أنباء، هذا الموقع ديال تطوان وموقع عمره 1 سنة لكن يخطو بخطوات احترافية. كاين ايضا الموقع ديال ناظور سيتي، الموقع الاول كتعرفوا الموقع الاول على مستوى الناظور، وايضا ربما كان مستوى الريف حتى هو استخدم التجربه ديالو. هادو كاملين غيدخلوا وفواحد 7 دقائق كل واحد باش يشرحوا لنا التجربه ديال هاد المواقع كيفاش نجحوا، فعلا استطاعوا ان يفصلوا على تجارب جيده جدا في الاعلام الالكتروني
كيفاش تغلبوا على العراقيل ديال الفلوس، كيفاش كيجيبوا الاشهار، وكيفاش انهم كيشتغلوا بشكل جيد وقد يكون محترف. وهنا حتى حنا نستافدوا من هذه التجارب باش حنا نطوروا راسنا ونعرفوا كيفاش الواقع ديالنا على المستوى الحسيمه. باقي كنتكلاصاو شويه في رتب متاخره على مستوى التصويب اللي كيحددوا الموقع العالمي اليكسا، بغينا نخرجوا من هذا المستوى نحسنوا من المستوى اكثر. التي أزورها لأول مرة ولن تكون آخر مرة باعتبار التحاقها بالجهة التي أشرف على تدبير إعلامها، طنجة إخوان الحسيمة. أعتقد أن مشروع مدونة نشر الصحافة الذي لا زال يعدل ويناقش إلى حدود اليوم، سواء بين وزارة الاتصال وأمن العام الحكومة أو في التعديلات التي يقوم بها بعض الزملاء وفعاليات الحقوقية والنقابية داخل هذا الوطن. أعتقد أنه قبل أن أبدأ بالحديث عن مشروع مدونة لابد أن أشير إلى أسباب النزول. لم نأتي هكذا لمشروع مدونة نشر الصحافة. كان هناك نقاش طويل، نقاش عسير لمدة عقود من الزمن، منذ قانون نشر الصحافة الذي نشتغل به حاليا وهو قانون 1750 الذي جاء كما تعلمون في إطار ظاهرة الحريات العامة، الظاهرة اللي كان فيه تنفيذ القوانين، قانون ديال التجمعات العمومية، قانون الجمعيات، وقانون نشر الصحافة اللي من 58 إلى اليوم. الغريب في هذا القانون الذي نشتغل عليه حاليا أنه بدأ متقدما، بدأ كما وصفه بعض فقهاء القانون أنه كان مثاليا، لكن للأسف شهور بعد إصداره بدأت متابعات ومحاكمات لبعض المسؤولين وبعض المهنيين في جرائد وطنية في ابتداء من سنة 1959. ابتداء من 1959 إلى حدود 2002 كانت العديد من التعديلات من المقتضيات التي أدخلت على هذا القانون التي غيرت مثاليته، وأصبحت تلك المثالية تتهاوى وتنهار، باعتبار أن المقتضيات التي أدخلت على هذا القانون ربما اعتبرها المهنيون والمنظمات الحقوقية والهيئات المهنية العاملة في فضاء الإعلام، عفوا في فضاء الإعلام والاتصال بالمغرب، أنها كانت تضيق على حريتهم. هذا القانون رغم أنه كان ينظم جزءا من الصحافة لم يكن ينظم كل الصحافة، باعتبار أن في ذلك الوقت في الخمسينيات الستينيات والسبعينيات والثمانينات القرن الماضي لم تكن هناك صحافة رقمية، كما أن الدولة المغربية احتكرت الإعلام السمعي البصري منذ ظهير 1924 إلى حدود 2002، باعتبار أن الدولة هي التي كانت تحتكر كل البث الإذاعي والتلفزي وكل وسائل التلغراف والتليفون. كانت هذه الدولة إلى حدود 2002 السنة التي رفعت فيها الدولة المغربية احتكارها عن السمع البصري. لن أدخل في متاهات هذا الجانب السمع البصري، باعتبار أننا اليوم سنتحدث فقط عن مشروع مدونة نشر الصحافة. قلت هذه التعديلات التي أدخلت وهذه المقتضيات على قانون 1950 ربما كانت بسبب الأحداث الكبيرة، ربما كما كنت أقول دائما الخطير الذي شهدت الدولة المغربية منذ ستينيات القرن الماضي. ربما تلك المقتضيات التي أدخلت على قانون 1950 كانت تأخذ بعين الاعتبار هذه الأحداث التي عرفها المغرب منذ حرب الرمال بين المغرب وشقيقها الجزائر في سنة 1963، حالة استثناء 1965، الانتفاضة الكبرى التي شهدها المغرب في سنة 1965 الدار البيضاء، حالة استثناء انقلابين اللذين كان في بداية السبعينات القرن الماضي، الإضرابات الكبرى طرف المركزيات النقابية في الثمانينات والتسعينات. ربما هذه الأحداث الكبرى التي رافقت هذا القانون منذ الخمسينات والستينات القرن الماضي هي ربما تحكمت في المقتضيات والتعديلات التي أدخلت على هذا القانون، وأصبح للأسف كما كان يسميه العديد من الزملاء الصحفيين والمهنيين والمنظمات الحقوقية هذا القانون الذي بدأ مثاليا وأصبح للأسف قانونا جنائيا ثانيا.
في المغرب. ربما هذا الجانب هذا دفع العديد من العاملين في قطاع الاعلام والاتصال للمطالبه بتعديل هذا القانون. صحيح كانت هناك تعديلات على بعض المقتضيات في سنه 2002، تقلصت البنود السالبه للحريه من 70 بنت سالب الحريه الى 21 بنت سالب الحريه، ولكن رغم هذه التعديلات التي طرأت على قانون 1958 في سنه 2002 اعتبر المهنيون ان هذه التعديلات لم تكن كافيه، واستمر ضغط المهنيين والمنظمات الحقوقيه سواء داخل البلد او خارجه الى ان وصلنا الى سنه 2012 حينما اقترحت الوزاره الحاليه مشروعا لمدونة تشمل في البداية 4 قوانين، كانت تشمل قانون نشر الصحافة، قانون الصحفي المهني، وقانون خاص بالصحافة الرقمية، ومشروع قانون رابع حول المجلس الوطني للصحافة. ارتأت اللجنة العلمية التي كانت تشتغل إلى جانب وزارة الاتصال إلى تقليص هذه القوانين من 4 إلى 3، بمعنى أن ألحق مشروع قانون الصحافة الإلكترونية إلى مشروع قانون الصحافة والنشر، وأصبحت مدونة تضم 3 قوانين بدل 4. هذه المدونة في نظري شخصيا كمهني، لأنني اشتغلت في مجال الصحافة منذ أواسط الثمانينيات القرن الماضي بعد تخرجي مباشرة من معهد العالي للإعلام والاتصال بالرباط، ولم أتحمل مسؤولية الإدارة إلا منذ 2 ونصف أو 3، بمعنى أنني أعتبر نفسي مهنيا أكثر من إداري، وبذلك ربما ستلاحظون كما لاحظ الزملاء في طنجة وفي تطوان طريقة حديثي قريبة من المهني منها إلى الإداري، وربما هذه الطريقة خلقت لي مشاكل مع الإدارة المركزية ومع بعض المتتبعين الرسميين للقطاع أو حقل الإعلام والاتصال. قلت أن هذه المدونة التي اعتبرت من طرف العديد من المهنيين، اعتبرت ايضا من طرف النقابه الصحافه المغربيه ومن طرف بعض المنظمات الحقوقيه انها مدونه متقدمه، كما اعتبرتها منظمات دوليه في مقدمتها منظمه مراسلون بلا حدود. تعلمون جيدا ان هذه المنظمه الدوليه مراسلون بلا حدود تعتبر المغرب او تضع المغرب دائما في مراتب متدنيه فيما يخص حريه الصحافه والتعبير. إذا شهادة من هذه المنظمة أن مشروع مدونة الحالي مشروع يعتبر مشروعا متقدما وخطوة إيجابية. هذه شهادات منظمة مراسلون بلا حدود. أعتقد أنه البنود هذه المدونة مقتضياته أيضا تختلف عن القانون الحالي الذي نشتغل عليه. أنا شخصيا لست مدافعا عن هذه المدونة لأنني لم أشارك فيها، ولكن أقول ما يجب أن يقال باعتبار هناك مستجدات وهناك أشياء تختلف عن القانون الحالي. سأضع هذه المدونة في مستويات 4. المستوى الأول هو تعزيز ضمانات الحرية في ممارسة الصحافة. المستوى الثاني حول دور القضاء في حماية حرية الصحافة. المستوى الثالث قبل الأخير تقنين الصحافة الرقمية في المغرب. والمستوى الأخير تعزيز استقلالية الصحفي أو الصحفيين والمقاولة الصحفية. فيما يخص المستوى الأول تعزيز ضمانات الحرية في ممارسة الصحافة، مشروع مدونة الحالي يعتبر مشروعا متقدما باعتبار أنه لا يضم أي بند سالب للحرية. يمكن بعد في النقاش أن نتحدث عن جوانب أخرى باعتبار أن هذا مشروع رغم أنه متقدم لا أعتبره شخصيا كمهني أنه مشروع ملائكي، لأن فيه ثغرات وفيه نواقص ربما قد نعود إليها في النقاش وفي التفاعل معكم بعد نهاية هذا العرض. قلت الآن أتحدث فقط عن المستجدات وعن الإيجابيات التي جاءت بها هذه المدونة. أنه ألغى جميع البنود السالبة للحرية، وأيضا نص على أخذ بحسن النية في تقدير التعويض عن الضرر. سابقا كان القانون الحالي يعتبر أي جنحة أو جريمة نشر يعتبرها سوء نية، وبالتالي تعلمون عندما يكون القاضي على صحفي وعلى مهني بسوء نية تصوروا معي الأحكام التي يمكن أن ينطق بها. تمكين أيضا من المستجدات في الجانب القانوني تمكين الصحفي من تقديم أدلة الإثبات طيلة الدعوة. في القانون الحالي كان على الصحفي المهني
أن يقدم أدلة إثبات في جنحة أو جريمة نشر خلال 15 يوما. إذا زولنا منها السبت والأحد فالأسبوعين تبقى 8 أيام لتقديم الأدلة. الآن في مشروع مدونة الحالي بعد زميل علي المرابط الجرائد ديالو التي كانوا يحضروا لمحاكمات في العديد من المدن المغربيه. ايضا حاليا متابعه احد المواقع لاحد الزملاء والاصدقاء حميد مهداوي بديل انفو يحاكم في الرباط في الدار البيضاء في العديد من المدن لانه يحاكم بالقانون الحالي. المشروع مدونه يحصر الاختصاص المكاني في المكان الذي تصدر به الجريده. كانت تصدر الجريده بالرباط يحاكم فقط في الرباط، كانت تصدر في مثلا في الناظور يحاكم في الناظور، وهكذا دواليك. فيما يخص المستوى الثالث قبل الاخر حول تعزيز استقلاليه الصحافه والمقاوله الصحفيه، في القانون الحالي كان يمكن لاي رجل امن او لاي شرطي ان يسحب بطاقه الصحافه المهنيه من الصحفي او لمؤسسه عموميه تسحب بطاقه الصحافه. في المشروع مدونه الحالي القضاء فقط هو الذي في مثال من حقه ان يسحب بطاقه الصحافه في حاله بطبيعه الحال ثبوت جنحه او جريمه نشر في موقع او جريمه ورقيه. ايضا فيما يخص الارتقاء بالشروط العلميه لممارسه الصحافه، بعد المصادقه على هذا المشروع لن تمنح مستقبلا بطاقه الصحافه المهنيه الذي لا يحمل اجازه جامعيه او دبلوم معادل لهذه الاجازه. هذا القانون سيجري فقط على الذين سيحصلون لاول مره على بطاقه الصحافه، اما الذين حصلوا من قبل على بطاقه الصحافه فستستمر الامور كما كانت عليه من قبل. ايضا فيما يخص تعزيز استقلاليه الصحافه والمقاوله الصحفيه، اقرار الزاميه الدعم العمومي للصحف سواء كانت ورقيه. والان وزاره الاتصال تشتغل على عقد برنامج لإدخال بشكل رسمي الصحافة الرقمية للاستفادة من الدعم العمومي. من المستجدات الأساسية أيضا في هذا المشروع المجلس الوطني للصحافة. تعلمون لأول مرة في المغرب ستخرج وزارة الاتصال من تنظيم مهنة الصحافة. وزارة الاتصال لن تمنح مستقبلا بطاقة الصحافة، لن تتدخل في فك النزاعات بين الصحفيين، لن تضع ميثاقا لأخلاقيات المهنة، ولن تتدخل في كل ما يتعلق بمهن الإعلام والاتصال. المجلس الوطني للصحافة الذي يضم 21 عضو، 7 صحفيين سينتخبون من طرف المهنيين الحاملين لبطاقة الصحافة، 7 آخرين سينتخبون من طرف ناشري الصحف والمواقع الإلكترونية الحاملين لبطاقة الصحافة، و7 آخرين من منظمات حقوقية ومهنية عاملة بميدان الإعلام والاتصال أو منظمات حقوقية ومدنية، إضافة إلى المجلس الأعلى للقضاء. إذن هذه من المستجدات الأساسية التي أدخلت على قانون الصحافة في المغرب. في المغرب حاليا هناك اعتقد 132، رغم ان السيد الوزير صرح ب 160 موقع حاصل على رخصه من طرف النيابات العامه بالمحاكم الابتدائيه. للاسف انا عندي وثيقتين ديال وزاره الاتصال، وثيقه بالعربيه تقول ان هناك 132 موقع، ما عرفتش الخطا اين وجد، 132 موقع حاصل على وصل ايداع لدى النيابات العامه، لكن الوثيقه الفرنسيه تتحدث للاسف عن 152 موقع، 158 موقع حاصل. ما عرفتش الخطا فين كاين في هذه الارقام، ولكن انتقلنا. انا ساتحدث عن الايجابيات بما انني التي قامت بها وزاره الاتصال، باعتبار انني امثل حاليا الان وزاره الاتصال كمسؤول عن الاتصال في جهه طنجه فيكتوار الحسيمه، ولكن ممكن في النقاش ان اخرج عن هذه الرسميات وعن هذه الاكراهات الرسميه لاتحدث بشكل مباشر دقيق و بالشكل الذي يجب ان نتحدث عنه. اذا عفوي،
إذا قلت أن الإدارة الحالية للاتصال ولا ألقي وردا على أحد. انتقلنا من سنة 2012 في اللقاء الأول الذي نظمته وزارة الاتصال مع العديد من المواقع الإلكترونية. كانت هناك حاضرة من 500 عامل في الصحافة الإلكترونية من 250 موقع. لم يكن أي موقع مسجل لدى النيابة العامة. الآن وصلنا إلى هذه الأرقام سواء كانت 132 أو 158، لا أعلم الرقم الحقيقي، ولكن وصلنا إلى أرقام متقدمة. هناك انتقلنا أيضا من سنة 2013 ل 26 بطاقة مهنية منحت للمواقع الإلكترونية، سنة 2014 ل 46، الآن 89 بطاقة مهنية منحت للمواقع الإلكترونية ل 20 موقع. وأيضا بالمواقع التي توصلت التي وضعت ملفها القانوني لدى النيابات العامة بالمحاكم الابتدائية في المملكة، يمكن لها أيضا أن تطلب من المركز السينمائي المغربي التابع لوزارة الاتصال رخصة للتصوير السمعي البصري صالحة لمدة سنة. أعتقد بإجمال هذه بعض المستجدات التي طرأت على هذا القانون الذي ربما يضم نواقص وإشكالات وإكراهات أخرى، ربما في أسئلتكم في ملاحظاتكم في انتقاداتكم لعملنا داخل المديرية أو المديرية أو في وزارة الاتصال، ربما سأجيب عليها بالشكل الذي تنتظرونه إن شاء الله. شكرا لكم. مجال الإعلام الإلكتروني. سي خالد واحد 5 دقائق باش نمشيو عند الكوستاف الوقت على عينه شويه. إذا المزيمة كانت رائدة من الأول، يعني بالنسبة للإعلام الإلكتروني ظهرت مواقع اللي أبانت يعني على واحد يعني واحد الاحترافية مقارنة يعني بالطريقة اللي ظهرت بها، بحكم أنه باش تهضر على الاحترافيات دوز من المعهد العالي للصحافة ولا تزوج دورات تكوينية ولا تكون في جريدة ورقية وطنية كتكون مؤسسة كتاخذ مثلا مجازين ولا الناس اللي عندهم شواهد وكتكونهم باش تخدمهم وبالتالي كدير لهم يعني البطاقة ديالهم. هاد الناس هادو من والو يعني داروا مواقع إلكترونية، والقيمة المضافة في هذه المواقع الإلكترونية أنها كانت أولا جريئة وكان عندها الفضل باش تدير مجموعة من القضايا ولا من الملفات اللي كانت كتشكل يعني طابو في السماح حتى شي واحد ما كيهضر عليها، خاصة وأن الإعلام يعني السمعي البصري كما قال الأستاذ رابقة حكر على الدولة، والإعلام الورقي كتعرف كي داير هنايا في الشمال، يعني ما كاينش شي جريدة يومية ورقية يعني اللي كتصدر يعني بشكل يومي، وبالتالي يعني كتفتح على القضايا ولا على الملفات اللي كتهم يعني للمواطنين. اذا كانت التجربه ديال التسويق خاصه يعني 3 ولا 4 ديال المناظر وتقريبا راه كاملين حاضرين هنايا. كاين دار الريف، كاين ريف ناو، كاين من بعد كاين اصداء الريف يعني كاين ريف بريس من المواقع يعني الاولى. يعني هذه المواقع اسمحوا لي اذا نسيت شي موقع تقريبا في اليكسا واحد 15 16 موقع. اذا هذه المواقع هذه بالرغم من عدم يعني تمرسها وعدم يعني تلقيها المبادئ يعني الاوليه ديال الاعلام ولا ديال الصحافه، الا انها تمكنت انها تساير وانها تكون سباقه الى اثاره يعني الملفات يعني الاجتماعيه ولا الحراك يعني الشعبي اللي كان في الريف اللي دروا عليه هنايا الاخوان يعني ديال 2011 وقبل من 2011 ومن بعد 2011 و20 فبراير، يعني الحركه يعني الحقوقيه هنايا محليا وحتى يعني القضايا يعني اللي كتشكل بالنسبه يعني للمنطقه يعني واحد القلق. كاين هنايا مشاكل يعني كبرى لا يسع المجال اننا يعني ندوزو عندها نناقشوها يعني الا انه نقدروا نقولوا بان الاعلام الالكتروني هنايا المحلي كان سباق الى اثاره يعني القضايا يعني المجتمعيه ولا الاقتصاديه ولا الفكريه ولا الثقافيه ولا حتى التغطيات ديال الانشطه يعني اللي كتدار يعني في التجمع يعني الاعلام الالكتروني كان له الدور وانه يعني يواكب يعني هذا الحراك الإعلامي. واحد السؤال كيفاش كيستمر هذا الاعلام الالكتروني؟
المساله ديال الاستشهار ولا المستشهرين راه مشكل، لان حنا في الحسيمه يمكن ماشي بحال طنجه ولا بحال تطوان ولا بحال الناظور، حنا في الحسيمه ما كاينش مستشهرين. كاين مجهود يعني ذاتي ديال الناس اللي كيشتغلوا في المواقع، كاين الناس اللي عندهم واحد الرساميه وكيحبوا انهم يستمروا، اللي بداو يعني المشوار ديالهم يعني في العمل الالكتروني. بعد على الاقل الناس اللي كنعرف في المواقع الالكترونيه الناس اللي كيكافحوا غير مع راسهم، كاين اللي موظف، كاين اللي معاه موظف، كاين دعم يعني محدود من الجهات، يعني الجهات بحال المجلس مثلا ولا الجهه ولا كذا، ولكن محدود. ولا يبقى انه يعني يضطر لك مثلا صحفيين ولا يضمن لك مثلا منحه شهريه يعني للصحفيين باش يستمروا الى اخره. هنايا محليين ما كاينش موقع هنايا اللي استطاع انه يدير مقر، ما كاينش موقع هنايا اللي استطاع على انه يكونوا عنده مثلا 3 ولا 4 ديال الصحفيين يعني يتخلصوا يعني بانتظام. فقط يعني مستشهرين يعني على محسوبين على عدد الاصابع، ومجهود ذاتي يعني جبار، وواحد الرغبه يعني عصاميه ديال الاخوان ديال المواقع الالكترونيه ديال اقليم الحسيمه باش يستمروا. انا التجربه ديالي انا يمكن عندي في الموقع ديالي اكثر من عام، انا كنشتغل في الورقي، كنشتغل في الجريده الوطنيه، وكنتمناو انه في المستقبل على انه نفكروا كيفاش نديروا نطوروا ذاتنا، وكيفاش انه يعني حتى من ناحيه القانون، كيفاش هذا القانون هذا ديال الشديد ديال الصحافه على انه يشوف الصحافه الالكترونيه، ولكن ماشي من واحد المنظر ديال واحد الهاجس ديال الصحافه الالكترونيه كتشكل قلق. علاش؟ لان الصحافه الالكترونيه القانون ديال الصحافه القديم ما كيتحكمش فيها، اذا خص تكون قوانين جديده باش يتحكموا في هذه الصحافه هذه، وبالتالي القانون يقدر يخرس هذه الصحافه هذه فوقاش ما بغا، ولا فوقاش ما استطاعتش هذه الصحافه انها تتماشى